هذه يا جماعة، يادرا يادرا العتاد الجديد، يادرا نواظر والخوذة، الخوذة الخوذة يا جماعة، ما تنساش الخوذة كي تجي خاطر مع الطريق قادر ذبانة تقلع لك عين، والحفظ من عند الله. ها احنا رانا دايرين أسباب الوقاية، مجرد أسباب، والحفظ من عند الله. هذه هي، هاي يا جماعة. هنا فاني النواظر ما يخلوش الشمس تضرب فيك، تعميك، لا تخليش الشمس تعميك. هذه يا جماعة. ربيع ولا فتح. هاهم يا جماعة، هذه هي الدخلة. هذه هي، هذه هي الطريق. هاي بسم الله، هاي هذه هي الدخلة تاعها. بلاي ستيشن هذه يا جماعة. السلام عليكم، كي راك داير؟ لاباس؟ هاي وين البحيرة؟ وراه كاين البط، قال لكم الزوج، قال لك كاين البط. ها راهي وين البحيرة منتها. احنا ما غادي نووه، ما غادي نوينا. غادي يروح يشوف يروح. يروح ها؟ خاجول. مادام كاين البط ما عندها راه كاين الحوت. مادام كاين البط ما عندها ما عند الانسان. واه. الله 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 الله، شو النظرة، شو قاعدة عالمية هذه. فلاحة يا فلاحة هذه. والسباحة ممنوعة، ها راهي وين، ها البلاك، السباحة ممنوعة. بانت لي تحت كالاتوشة هذيك، صح؟ وين؟ بلاصة حدا ما بعدوش على الحطب بزاف. الغرس. ليها؟ تاع الغرس راه. ايه باينة بلي راهي الغرس. غادي ندخلو نتوغلو ولا نجيبوها غير هنا هاد الكالاتوش. ايه هنا يا اخي، هاي وين، هاي وين مظلة مخيرة. ولا نروحو للطريق. وراه طريق من بعدو على الحطب بزاف وقيله. شوف. معليش هاني شبيب عبد القادر. هذه من راهي تعيط لنا كاع الزبير، هاي وين والله لا تعيط لنا ولا اللي هي فاني باش نقربوا للماء كي نبغوا نغسلوا يدينا. هي الشابة اللي هي بصح عليها الغرسه. سيدي فلاحة هذه. هيه تما عندك يا هذه ولا التحتانيه راهي وين؟ هذه فلاحة هذه. راهم يعيطونا. وين هذه؟ هي ها منا كاع حيوان. وراك تشوف يا محمد طاحت لك البوطه. الغرسه تما الزبير يا ها يا مالا هنا هذه بلاصتنا. اي واو شايف فما ها روح اطلع هنايا. والله السيد راه مزرب عليها. يا نقربوا كاع الماء ثماك. هيا اقعد اقعد ثماك اقعد. هذا شكون؟ هيا شوف انا محمد سير جيت عندي قسما بربي قسما بربي لا 260 متر. سي هذا لا مش عندنا بالله زيد. هيا زيد.